كيك يسوي كيك؟ رحم الله وجهك، اشكر. لوني حلقومه. خجلتك لو لا؟ لا، وين، انا بطل العراق ما ان شاء الله. ماكو؟ يابا، انا عندي مناشده. قول، okay، اسمع. شوية ابو المول بس يدير باله علينا. من يا ناحية؟ شوية ال money. شو يسوي لك؟ يطيق اكو يدعون عليك ابو المول. قاعد مش لا ابد، لا تشيلي اياها. شيلها؟ okay، زين، شو ايش بيه ابو المول؟ احكي لي بيني وبينك. بس شوية يسوي لنا فد مليون، مليون وشويه. شنو المليون، مليون شوي؟ شوية الراتب، تحسينات. يعني انت اذا تقصد على الراتب مو ايجار لو؟ هذا الكابتن هم خطيه سوق. علي. نريد فد يسوي مليون، هاي مناشده. وي مليون، يعني مو زايدة مليون. قلنا 600,000، يسوي المليون قابلين رحمه. قول يا الله، خطيه، خليه يشتري ذهبايه للمرأة. اي والله، رحم الله والديك، اي والله هذا. متزوج لو لا؟ هاي متزوج، عندي. اذا انطوك المليون اشتري ذهبايه. لوز وجوز قبل.